الأبطال المرابطين الآن في ساحات القتال، اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف، هسه قلنا العفو عند المقدرة. اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف، هسه قلنا العفو عند المقدرة، بس اذا تنعاد لا بالله حرام، الا عد راس الطلق يلزم سرى. الطلع شارد فلا يطلع له صوت، الطلع شارد فلا يطلع له صوت، ولا يصرح من فنادق أنقرة. أنا مو محتل، رحت ساتر خوات، أنا مو محتل، رحت ساتر خوات، فزعني ورحت حاميهن ترى. هي هاي الغيرة عندنا من الله، هيك الدنيا نقلبها إذا صاحت مرة، شعره من راس مؤيد تسوى أبوه، حرمة بس عالشيلة لزمت سيطرة، يروح فدوى الدم وما يمل بعد حار، الماسكة شاجور هالبي حنجرة، لا يقاطفني حكي القاطف تروح، الورد ما اريده خيضم خنجرة، خاف ما يدري ترى مضحي بشباب عطرت بيهم تراب المقبرة، اتشال لابد لا يصير براسي حيد، اتشال لابد لا يصير براسي حيد، الصفق الداعش بعدنا نتذكره، عبله ما تتقشمر بكلمة غرام، اتشان يعجبها بدت تستصغره، عبله حرسوها زلم سوق الشيوخ، وقت ما صبح بالاردن عنتره، الما عرف مفروض يعرف من اكون. اتشان لابد لا يصير براسي حيد، الصفق الداعش بعدنا نتذكره، عبله ما تتقشمر بكلمة غرام، اتشان يعجبها بدت تستصغره، عبله حرسوها زلم سوق الشيوخ، وقت ما صبح بالاردن عنتره، الما عرف مفروض يعرف من اكون، من اكون، انا الذي سمتني امي حيدره، ضرغام اجام وليث قسوره، على الاعادي مثل ريح صرصره، ثائر ربتني صولات السباع، وين ما عاين احس بمفخره، من رسول بزود من سبع الدجيل، ومن رسول بزود سبع القنطره. الحشد من مر عليك وعبرة افواجه، كنت واقف مغلس ما الك حاجه. الحشد من مر عليك وعبرة افواجه، كنت واقف مغلس ما الك حاجه. من خلصت وطلعت لعقدتك خيط، قمت اسمع صياحك واسمع ازعاجه، استحي جا ما بقى بقصتك قطرة ماي، ما قال لك ضميرك باكر احتاجه. عند زلام باقت بالهجوم ارواح، بس ما عندي واحد باق ثلاجه.